السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. اليوم العيد، عيد مبارك سعيد. وطبعا العيد اول ما بيبتدي يوم العيد وهو نكوي الهدوم ونروح نصلي صلاة العيد. نرجع من صلاة العيد نبتدي الفطار. الوصفات دي كلها انا عاملاها، ان شاء الله هنزل لكم كل حاجة فيديو لوحده لانها بجد حاجة حلوة قوي قوي. وطبعا فطار يوم العيد ما يخطاش منه الشاي المغربي. لازم الشاي الاخضر المغربي الجميل مع شويه معجنات كده، زي ما قلت لكم هنزل لكم الفيديوهات بتاعتها. وده الفطار بتاعنا بتاع يوم العيد. يا رب دايما نكون متجمعين ومبسوطين. بعد الفطار بندخل على الغداء، بس مش بعديه على طول، لا احنا بننام طبعا. بعد ما بنصحى نبتدي على الغداء باذن الله. وطبعا في مصر هنا الغدا تقريبا كلهم فسيخ ورنجة، فانا عندي الرنجة مش كلها دي. انا هعمل سلطة رنجة بس. حطيتهم كده ودخلتهم الاير فراير. ماشي، اول ما تبتدي الجلدة بتاعتهم تطلع كده خلاص نطفي عليها. اعمل معاكم سلطة الرنجة. وطبعا الباقي حماتي اللي هتعمله. عملت لنا سلطة برضو الرنجة بالطحينة، انا هعملها بالخضار دي لو حد يعني عمل دايت. فهعملها بالخضار. ماما عملت بالطحينة وعملت الفسيخ بالطحينة. ويعني بصوا هوريكم الغدا بتاعنا. بعد ما خلاص طلعتها من الفرن هديت شوية، ابتديت افتحها كده، اشيل اللي هو السلسلة دي واشيل البطروخ، وبعدين ببتدي افصصها. فلما بتدخلوها الفرن او الفراير او تحطوها في طاسة على النار براحتكم، فكله بيمشي. بشيل الشوك، بتبقى بيتشال بسرعة جدا وبسهولة جدا الشوك بتاعها. وابتدي افصص. انا عايزة اللحم بس بيبقى مشوي. بصوا انا مستحيل مستحيل اكل الرنجة من غير ما ادخلها الفرن او تكون مشوية. في ناس بتعمل الحركة دي من غير ما تشويها، بس انا صراحة جربتها ما يعني ما استلطفتهاش. المهم بعد ما خلصت خلاص لميت كله، شلت الجوانتي كله لميته كده مع بعض. واشيل الزفارة. اجيب الرنجة اللي انا فصصتها، هقطعها حتت. وطبعا البطروخ موجود، بس البطروخ ما حطيتوش في السلطة، عملته لوحده قطعته كده. عندي هنا فلفل الوان وعندي بصل مقطعين، حطيت فلفل اخضر واحمر وبصل. وهنا عندي شويه بطاطس مسلوقه برضو حطيتها، وحطيت عليهم فصوص الرنجة او اللي قطعتها. احط كمون وحط شويه من الفلفل الاسود. حطيت زيت زيتون او زيت عادي اللي موجود. وحطيت عصير ليمون كتير، بس مش هحط ملح لان البطاطس سلقاها بشويه ملح. والملح بتاع الرنجة هي دي اللي هتملح لي السلطه، مش هزود ملح ابدا. بغطيها خليتها دقيقتين كده. وبعد ما اتشربت الليمون والحاجه اتشربت مع بعض، زودت كزبره وبقدونس وخلاص على كده. عايزين تقدموها في الطبق ده زي ما هي كده ممكن، بس انا حطيتها في طبقين بالشكل ده. وحطيت جنبها شويه خضار. احنا عندنا يوم الرنجة والفسيخ لازم الخضار الكتير. حطيت عامله طبقين من الخضار دواير بالشكل ده. حطيت بصل اخضر، وحطيت سلطه تانية فيها البطاطس والبنجر والجزر كده. ماما زي ما قلت لكم كانت عامله طبق بتاع هي دي الرنجة بالطحينه، وعامله الفسيخ بالطحينه ده. يا رب اليوم يكون عجبكم.